السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم مرة أخرى في التصحيح ديال التمرين رقم 3. كما قلت لكم في الفيديو السابق أن التمرين ما غنصحوش كامل، غنصح المثال الثاني والثالث ونخلي لكم الأمثلة الأخرى اللي تقدروا تصايبوهم في المنزل ديالكم وتصيفطوهم ليا نصحها لكم باش ندوزو للفقرة الثالثة اللي هي لا فونكسيون ديريفي وليتيليتي ديالها في ايتود فونكسيون اون جينيرال. دونك نبدا. عطاونا هادي ليكزومبل الثاني، ندير الثاني والثالث اللي فيه هاد ديفيني بار بارشي كيفاش الخدمه ديالها. باش نديرو لا ديريفابيليتي اغوش ادروات، اول حاجه خصني ندير هي نحسب ليماج ديال زيرو. ليماج ديال زيرو كيما قلت لكم هادي سي اون سول فونكسيون، تابقي سول فونكسيون، جو ريبيت عفاكم اون سول فونكسيون غير ديفيني سور انترفال. هنا شنو الزيرو ما داخلش حيت عندي ستريكتومون، دونك ما نحسبش ليماج دو زيرو. هنا غنحسبها هنا عفاكم. هنا كاين اختلاف، اللي حسبها هنا غيلقاها زيرو، اللي حسبها هنا غيلقاها جوج. دونك الله يرضي عليكم ماشي بحال بحال، غنحسب ليماج ديال زيرو اون سول فوا، متفقين؟ اون سول فوا. هادي اون سول فونكسيون عندها ان سول ايماج باغ ان سول ايماج دو زيرو باغ لا فونكسيون. دونك انا نحسبها فين عندي او ايكال، نعاودو نكرر، نعوضو بزيرو. زيرو بلس 4 هي 4 غاسين دو 4 سي 2. انا حسبتها. دونك نبداو عفاكم لا ديريفابيليتي. غنحسبو لا ديريفابيليتي ا دروات دو زيرو f de x moins f de 0 sur x moins 0 هي limite x tend vers 0 plus f de x 0 plus يعني x كبر من 0، يعني غنخدمو بهاد لا فونكسيون اللي فيها x كبر من 0 هي لا راسين ديال x plus 4 moins f de 0 c'est 2 sur x moins 0 اللي هو x. لا عوضنا هنا عفاكم غتعطيني 0 على 0 سي اون فورما ديتيرميني. فورما ديتيرميني خصني نوع ندير لا راسين اوتوماتيكمون، خصني نفكر في الكونجوغي. الكونجوغي ديال اكس بلس 100 موان 2 فاكتور لا راسين اكس بلس 4 بلس 2 تنضربوه في النيميراتور و الدينوميناتور اكس بلس 4 بلس 2. دونك ايدونتيتي روماركابل ا بلس 2 فاكتور ا موان ب هي لا راسين ديال اكس بلس 4 او كاري موان 2 او كاري. بون لي ستوديون اللي كانوا معايا ديجا عارفين ان هاد الخدمه هادي تنخدموها ديما. اش غتعطيني عفاكم او كاري غيمشي غتبقى لي هي ليميت في الزيرو بلس ديال اش ديال اكس بلس 4 موان 4 سور اكس فاكتور لا راسين ديال اكس بلس 4 بلس 2. مشات موان 4 موان 4 غتبقى لي هي ليميت اكس تنفير 0 بلس اكس سور اكس فاكتور لا راسين ديال اكس بلس 4 بلس 2 en simplifié par x. Donc غتعطيني ليميت 0 بلس ديال 1 على لا راسين ديال x بلس 4 بلس 2. إلا عوضنا عفاكم 0 بلس 4 سي 4 لا راسين دو 4 سي 2 2 بلس 2 سي 4 1 سور 4. دونك هنا شنو حسبنا؟ حسبنا ليميت x تنفير 0 بلس ديال f دو x موان f دو 0 سور x موان 0 لقيناها تساوي 1 سور 4. هذا هو لو نومبر ديريفي f بريم دروات دو 0. هنا سالينا لا ديريفابيليتي ا دروات. نمشيو نحسبو لا ديريفابيليتي ا غوش. سا موان ديال اف دو اكس موان اف دو 0 سور اكس موان 0 اكس صغار من صفر، يعني غنخدم بهاد لا فونكسيون. كاين اللي يقول لي سالا نعاود نحسب ليماج دو 0. لا خطا. ليماج دو 0 غنحسبوها مره واحده، حسبناها ها هي جوج وفين تنحسبوها فين عندها او ايكال. دونك ليماج دو 0 ديجا عندي لا فونكسيون اللي غتبداو غنبداو خدامين بهاد لا فونكسيون هادي هي ليميت اكس تنفير 0 موان ديال اش ديال اف دو اكس اللي هي اكس او كاري بلس 1 سور 4 اكس موان اف دو 0 اف دو 0 سي فينيا سي 2 سور 0 سور اكس باردون. نعوضنا عفاكم نشوفو شنو غتعطيني هنا. 0 هنا ياك و 0 هنا غتبقى موان 2 لتحت غتعطيني 0. 0 كي دايرو 0 بلس ولا 0 موان. انا عندي اكس صغر من صفر، اكس صغر من صفر يعني نيجاتيف، يعني 0 موان موان 2 سور 0 موان هي موان انفيني. ليميت اكس تنفير 0 موان ديال اف دو اكس موان اف دو 0 سور اكس موان 0 تعطيني هنا موان انفيني. ديريفابل ولا نون ديريفابل؟ دونك نون ديريفابل
à droite, à gauche de x0 égale à 0. C'est très bien, donc on a un non dérivable. Zid, on a un non dérivable à droite, à gauche, au dérivable à droite. On a la fonction va تكون عندي dérivable f dérivable à droite de 0. لقينا dérivable à droite و non dérivable à gauche, يعني la fonction غتكون f, alors f non dérivable en x0 égale 0. الله يرضي عليكم قلنا باش تكون dérivable خاصها تكون le nombre dérivé à droite égale le nombre dérivé à gauche. داكشي باش خاصها تكون dérivé. نمشيو للدوزيام اكزومبل عافاكم. دوزيام اكزومبل عطاونا f de x تساوي sinus x x supérieur à 0. عطاونا f de x تساوي 2 moins 2 cos x sur x x inférieur à 0. اول حاجه غنحسبوا ليماج دو 0 حيت قالت ديريفابيليتي بالصفر. ليماج دو صفر غنحسبوها هنا فين كاينه او ايغال سينوس ديال 0 سي 0. غنحسبوا لا ديريفابيليتي ا دروات ليميت x تنفير 0 بلس f de x moins f de 0 sur x moins 0. f de 0 égale à 0, donc limite 0 plus ديال sinus x. غنخدموا بهاد لا فونكسيون 0 plus c'est-à-dire x كبر من 0. اذا غنخدموا بهاد لا فونكسيون هادي sinus x sur x وهادي دي ليميت usuelle ديال sinus x على x 0 plus égale 1. وهذا هو f بريم دروات دو 0. شنو حسبنا الله يرضي عليكم؟ حسبنا ليميت 0 بلس ديال f de x moins f de 0 sur x moins 0 وعطاتني واحد. هذا هو قلنا f بريم دروات دو 0 يعني أن f dérivable à droite de 0. Je vais pour la dérivabilité à gauche. La dérivabilité à gauche limite 0 moins de f de x moins f de 0 sur x moins 0. Et limite x envers 0 moins de 2 moins 2 cosinus x sur x. Le tout sur x. Déjà f de 0 déjà c'est 0. Pardon. Sur x. هادو لي دو دينوميناتور غنضربهم مع بعضياتهم ليميت 0 موان ديال 2 موان 2 كوسينوس اكس على اكس او كاري. هنا نفاكتوريزي باغ 2 ليميت 0 موان. يقول لي شي واحد علاش تنقلبوا على القاعده عافاكم. ليميت ديال الكوسينوس اللي هي هادي 1 ناقص كوسينوس اكس على اكس او كاري تتساوي 1 دومي. متفقين؟ تتساوي 2 فوا 1 دومي اللي هي 1. شنو حسبنا الله يرضي عليكم؟ حسبنا الليميت في 0 موان ديال اف دو اكس موان اف دو 0 سور اكس موان 0 لقيناها تتساوي حتى هي 1. هذا هو اف بريم غوش دو 0. دونك اف ديريفابل ا غوش دو 0. لقينا ديريفابل ا دروات ديريفابل ا غوش. واش ديريفابل في البوان خاص لو نومبر ديريفي ا دروات يساوي لو نومبر ديريفي ا غوش. في هذه الحاله هذه لو نومبر ديريفي ا دروات دو 0 يساوي لو نومبر ديريفي ا غوش دو 0. alors f dérivable en x0 égale 0. متفقين معايا؟ دونك هنا نكونوا سالينا عفاكم هاد ليكزارسيس 3 كيما قلت لكم. بقات لنا ليكزومبل الاول والرابع اللي فيه لي فالور ابسولو. نتمنى انكم تحاولوا تقادوهم وتصيفطوهم لي نصح لكم. ومرحبا باي تساؤل كاين. سالينا هنا الفقره ديال ديريفابيليتي في بوان ديريفابيليتي ا غوش ا دروات بلا سيري ديالها. نحاولوا دابا ندوزو لا فونكسيون ديريفي ونكالكوليو لا فونكسيون ديريفي ونعرفوا ليوتيليتي ولا شنو هي لا فونكسيون ديريفي ولاش نحسبوها وشنو هو لوبجيكتيف علاش نحسبها وفاش تعاونني في ليتود فونكسيون. هادشي كامل تنديرو واحد الساعه باش نديرو ليتود فونكسيون ونحاولوا نرسموها في الاخر ديال هاد الدروس اللي غنقراو ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم وتابونيو لاشين باش يوصلكم اي جديد. تنعتذر على الروطار الكونيكسيون شويه ثقيله جا بالليل عاد تنلونسي لي فيديو. شكرا لكم بزاف على حسن التتبع. ما تنساوش نعاود ناكد بقاو في ديوركم.
بقاو في ديوركم، حنا معكم ان شاء الله تدوز هاد المحنه هادي. مع السلامه وخليكم على خير ان شاء الله.